أخلاقيات ومبادئ العمل الإعلامي هي مجموعة من القيم والمعايير الأخلاقية التي يجب على الصحفيين ووسائل الإعلام احترامها واتباعها أثناء ممارسة عملهم. إن العمل الإعلامي يلعب دورا حيويا في توفير المعلومات والأخبار للجمهور، وبالتالي فإن تبني مبادئ أخلاقية صحيحة يساعد على ضمان موثوقية ومصداقية ونزاهة العمل الإعلامي. تتضمن مبادئ وأخلاقيات العمل الإعلامي عدة جوانب، منها: 1. الحقيقة والدقة. يجب على الصحفيين نشر المعلومات والأخبار التي تعكس الحقيقة بصورة دقيقة. يجب تحقق المصادر والتحقق من صحة المعلومات قبل نشرها، وتجنب نشر الشائعات أو المعلومات غير المؤكدة. 2. الحياد والموضوعية. يتعين على الصحفي أن يكون محايدا وموضوعيا في تغطية الأحداث ونقل المعلومات. يجب تجنب التحيز وتقديم وجهات النظر المتعارضة وإتاحة المجال للجمهور لتكوين رأيه الخاص. 3. احترام الخصوصية والكرامة. يجب على الصحفيين احترام خصوصية الأفراد وعدم انتهاك حقوقهم الشخصية. يجب تجنب نشر المعلومات الخاصة دون إذن والامتناع عن استغلال الناس أو تشويه سمعتهم. 4. التنوع واحترام الثقافات. يجب على الصحفيين أن يكونوا مدركين للتنوع الثقافي والاحترام المتبادل بين الثقافات المختلفة. يجب تجنب الانحياز وتقديم صورة نمطية أو تشوقية. 5. مسؤولية اجتماعية. يجب أن يكون للصحفيين ووسائل الإعلام دور اجتماعي في تعزيز المصلحة العامة وخدمة المجتمع. ينبغي على الصحفيين أن يسعوا لتسليط الضوء على القضايا الهامة والمساهمة في إحداث التغيير الإيجابي. 6. النزاهة ومكافحة الفساد. يجب أن يتمتع الصحفيون بالنزاهة والشفافية في أداء واجبهم، وعدم التلاعب بالمعلومات أو تضليل الجمهور. يجب تجنب الرشاوى والفساد والعمل على كشف الممارسات غير الأخلاقية. 7. الاحترام والتعاطف. يجب على الصحفيين أن يظهروا الاحترام والتعاطف مع الضحايا والمتضررين في تغطيتهم الإعلامية. ينبغي أن يكون لديهم وعي بالقوة والتأثير الذي يحملونه وأن يتعاطوا معه بمسؤولية وحساسية. هذه مجرد مقدمة لأخلاقيات ومبادئ العمل الإعلامي، وتشكل أساساً لسلوك وأخلاقيات المهنة. يجب على الصحفيين ووسائل الإعلام أن يكونوا مدركين لتلك المبادئ وأن يسعوا لتطبيقها في جميع جوانب عملهم من أجل تقديم خدمة إعلامية موثوقة وأخلاقية للجمهور. بالإضافة إلى ذلك، هناك بعض النقاط الأخرى التي تعزز الأخلاقيات ومبادئ العمل الإعلامي، وتشمل: 1. تفسير الأخبار والتحليل. يجب أن يكون الصحفي قادراً على توضيح الأحداث وتحليلها بطريقة موضوعية ومتوازنة. ينبغي عدم الخلط بين الحقائق والآراء الشخصية، وتبيان الأدلة والمصادر التي تدعم التحليلات المقدمة. 2. حرية التعبير. يجب أن يتمتع الصحفيون بحرية التعبير وحق الوصول إلى المعلومات. ينبغي حماية حقوقهم في نقل الأخبار وتوجيه الانتقادات، وتجنب أي قيود غير مبررة تمنعهم من أداء دورهم الإعلامي. 3. الشفافية والحسابية. يجب على الصحفيين ووسائل الإعلام أن يكونوا شفافين فيما يتعلق بمصادر تمويلهم وتأثيرها على تغطيتهم الإعلامية. ينبغي تجنب المصالح المتعارضة وضمان أن القرارات الصحفية تعتمد على معايير أخلاقية ومهنية. 4. احترام حقوق الملكية الفكرية. يجب على الصحفيين احترام حقوق الملكية الفكرية وعدم استخدام المحتوى أو الأعمال الفنية بدون إذن صحيح من المالكين. ينبغي الالتزام بقوانين حقوق النشر والاستخدام العادل. 5. الاحترام الإنساني. يجب أن يكون الصحفيون حساسين لحقوق الأفراد والمجتمعات المتأثرة بتغطيتهم الإعلامية. ينبغي تجنب الإساءة أو التحيز أو الاستغلال الجماعي والعمل على تعزيز الحوار والتفاهم بين الثقافات المختلفة. إن احترام الأخلاقيات ومبادئ العمل الإعلامي يسهم في بناء صورة إيجابية للصحافة وتعزيز الثقة بين الصحفيين والجمهور. باختصار، تتطلب الأخلاقيات ومبادئ العمل الإعلامي التزاما بالحقائق، والحياد، والنزاهة، واحترام الكرامة الإنسانية، وتعزيز المصلحة العامة. تلك القيم والمبادئ تشكل أساسا أخلاقيا قويا للعمل الإعلامي الأخلاقي والمسؤول.